السلام عليكم. أهلا وسهلا، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بأحسن الأحوال. يا رب تكونوا هانيين وسعداء. وصفة اليوم وصفة سهلة، جراتان سهل سهل جدا ومش محتاج لحم. يعني سريع وسهل ولذيذ جدا جدا. قبل ما ندخلوا في الوصفة، نتمنى أنكم تعملوا لي اشتراك وتفعلوا الجرس، تعملوا لي لايك إذا حبيتوا الفيديو. نبدأ في المقادير. مبدئيا نبدأ في المقادير تاع البداية، ومن بعد نكملوا المقادير أثناء التحضير. مبدئيا نحتاج طبعا البروكلي، الشوفلير الأبيض والأخضر، ها هواتكي نحتاج هذه الكمية. راس واحد وراس واحد من هنايا. إذا كان الأسرة تاعك أكبر ولا تحتاج لعدد أفراد أكبر، أكيد زودي الكمية. نحتاج بصلة صغيرة، راس بصلة صغير مقطع، معدنوس وثوم. حاليا نبدأ مع البروكلي تاعي. أنا طيبته على البخار وها نمعسو هكا برك. حاولوا انكم ما تخليوش يذوب خلاص، جيست هكا حاجه قليله. كيما هيك. ناخذ البصل تاعي والثوم ونقليهم على زيت بالزيت على نار قليله، وخليهم حتى يذوبوا خلاص. نحط انايا حطيت السمن، تقدروا تستعملوا الزيت، تقدروا تستعملوا اي زيت نباتي، زيت زيتون، اي زيت عندكم. انا اليوم استعملت السمن. وحطيت هذه البصله مقطعه، يعني متوسط الحجم، والثوم. نخليهم يتحمروا مليح تان تذوب هذه البصله هذه كامل. كي تطيب البصله تاعي نرجع لكم. بعد ما استوى لي البصل نحط الخليط تاعي، نحط فيه المعدنوس، نضيف البصل اللي سويته، ده 6 بيضات. الوصفة هذه تجي مش متماسكة، سائلة نوعا ما. نضيف ملعقتين أكل كريم فريش، الملح، قليل من الملح، على حسب الرغبة، قليل من الفلفل الأسود. تتبيل نحتاجه فلفل أسود فقط. وعلى راس المغرف تاع القهوة خميرة حلويات، خميرة حلويات كمية صغيرة خلاص. وجبن، إضافة إلى جبن قطعوه المكعبات هكا صغيرة، حوالي 125 غرام جبن. ونمزج الخليط تاعنا.
الخليط صار جاهز باش نحطه في الفرن. اخذ صينيه تاع الفرن ندهنها بالزبده، ندهنها جيدا. انا الخليط تاعي حسيته ناشف شويه، زودت له 2 حبات بيض. يعني لازم يكون في هذا القوام، يعني ما يكونش ناشف وما يكونش جاري خلاص. نسويه في الطبق جيدا بهذا الشكل، نحطه في الفرن يستوي. كي يوصل لنص سوا، يعني كي قرب يطيب، نحط عليه الجبن. انا ما نحبش الجبن يسود، يعني يغمق لونه كثير في الفرن فيدي طعم مش مليح. نحب انا اللي يطيب البيض تاعي، لانه كل شيء طيب ما عدا البيض. كي ينشف البيض تاعي يبدا ينشف، نحط عليه الجبن من فوق ونخليه ياخد وش برك من فوق ويكون جاهز الطبق. نرجع لكم بعد ما يطيب الطبق تاعنا. انا الجراتان تاعي بدا يستوي، تقدري تخليه كيما راه هكا لانه فيه اصلا جبن الداخل. كيما نقدروا نزيدوا له الجبن من فوق ونخليه يتحمر شهد ماه من فوق برك.